بابا ممكن 100 جنيه عشان اشتري برجر اكله وارجعهم لك بعدين؟ مش معايا غير 50. خدها وخد ال 50 التانية من مامتك. شكرا يا بابا. ماما ممكن 50 جنيه وارجعها لك بعدين؟ ماشي يا حبيبي. شكرا يا ماما. عايز واحد برجر لو سمحت. البرجر ب 97 جنيه مش ب 100. ايه ده ب 97 مش ب 100؟ طب هات واحد. انت دافع 100 والحساب 97 جنيه فانت ليك باقي 3 جنيه. هرجع لبابا جنيه وماما جنيه واخد انا جنيه. خد يا بابا جنيه ويبقى لك 49 جنيه. ماشي كده عليك 49 جنيه. خد يا ماما جنيه ويبقى لك 49 جنيه. ماشي يا حبيبي. كده بابا عايز 49 جنيه وماما عايزه 49 جنيه وانا معايا جنيه. ايه ده 49 و49 وجنيه يعني 99 جنيه. بس انا واخد 100 صح؟ راح فين الجنيه ده؟ الراجل بتاع الاكل نصب عليا؟ ممكن. ولا انا نصبت على اهلي؟ بتنصب على باباك؟ ايه ده ازاي؟ راح فين الجنيه؟ هو اتضحك عليه بس ازاي؟ الاكل هنا حلو جدا. انا سمعت الاسعار هنا حلوه جدا. تفتكروا احنا التلاته حسابنا كام؟ مش عارف. الحساب لو سمحت. الحساب كله 30 جنيه. 30 جنيه على 3 يعني كل واحد 10 جنيه. ال 10 جنيه حسابي. 10 جنيه حسابي. ال 10 جنيه حسابي. خد حسابك 30 جنيه. انا كده واخد منكم 30 جنيه ده الحساب. شكرا. حساب ترابيزه 3 30 جنيه. يا ابني حساب ترابيزه 3 25 جنيه مش 30 جنيه. خد رجع لهم 5 جنيه باقي. ماشي يا فندم هرجع لهم ال 5 جنيه. انا اسف على اللخبطه بس حسابكم طلع 25 جنيه مش 30 جنيه. هنقسم ال 5 جنيه ازاي علينا احنا الثلاثه؟ كل واحد فينا ياخد جنيه ونسيب 2 جنيه تبس. وانا موافق. وانا موافق. جنيهك. شكرا. وجنيهك. شكرا. والجنيه بتاعي. لو سمحت تعالى ثانيه. اتفضل 2 جنيه دول تبس. شكرا على 2 جنيه تبس يا فندم. ايه ده؟ كل واحد دفع 10 جنيه ورجع له جنيه يعني كل واحد دفع 9 جنيه. 9 في 3 ب 27 جنيه. 27 جنيه و2 جنيه يعني 29 جنيه. بس المفروض الحساب بالباقي بالتبس 30 جنيه. راح فين الجنيه؟ راح فين الجنيه؟ راح فين الجنيه؟ فاكهه فاكهه مين عايز ياكل فاكهه؟ لو سمحت كيلو تفاح وكيلو موز بكام؟ كيلو التفاح ب 40 جنيه وكيلو الموز ب 15 جنيه. اعمل ايه مش معايا فلوس؟ هفكر. عقبال ما تفكر ممكن بس تاخد بالك من حاجه. اخش حمام واجي لك على طول؟ اه ماشي اكيد. سرقت منه 100 جنيه بس. ها قررت هتاخد ايه؟ عايز كيلو تفاح و2 كيلو موز. اتفضل يا باشا خد 100 جنيه الباقي بتاع حضرتك. شكرا. انا سرقت الراجل وحسبته بالفلوس اللي انا سرقتها منه. يعني الراجل خسر كتير بس خسر كام؟ كنت عايز اشتري كلب من عندك لو سمحت. الكلب ب 800 جنيه. خد 800 جنيه وهات الكلب. شكرا على 800 جنيه. خد الكلب. حلو قوي الكلب ده ممكن اشتريه؟ ممكن ب 1000 جنيه. خد 1000 جنيه وهات الكلب. شكرا على 1000 جنيه. خد الكلب. كنت عايز اشتري كلب تاني لو سمحت. الكلب بقى ب 1100 جنيه. ايه ده مش كان ب 800 جنيه؟ البيع شغال كويس فقلت اغلي. ماشي خد 1100 وهات الكلب. شكرا على 1100 جنيه. خد الكلب. الكلب ده حلو قوي ممكن اشتريه؟ طبعا ممكن ب 1300 جنيه. خد 1300 جنيه وهات الكلب. شكرا على 1300 جنيه. خد الكلب. هو انا متلخبط جدا. هو انا كسبت ولا خسرت؟ ولو كسبت كام ولو خسرت كام؟